كان الحكيم مسجون في كهف جرنان، شق الظلام وشب سنه وسنه، تلاحق بسرب القوافي والاوزان حتى تفرد وانشد الغيم عنه. حلمه مدى وعزوم الاجداد جنحان، يكفخ بصوت خيب الرعد ظنه. خلوا جسد عثمان في قبر عثمان، كافي وحوش الألسنة ينهشنه. يتاجر بدم الصحابة إلى الآن، من حكم المصحف بروسه لسنه. سم التعصب لا تمكن بالأوطان، يروا على أطلال الأوطان ونه. يا طير أمناك من طيش الإنسان، لحنك دفى يا طير أرجوك غنه. في عمان طير السلم يصدح بالأغصان، حتى بنادق نستحن يقنصنه. الله الله الله، صح لسانك يا شاعرنا. في عمان طير السلم يصدح بالأغصان، حتى بنادق نستحن يقنصنه. نحشي البنادق ورد ويثور بستان فوق السحاب، ونذهل انسن وجنه. لكننا بوجوه الأعداء نيران، يا معتدي سيف الخشب لا تسنه. معظم أثاث بيوتنا جلود عدوان، ولنا مآربنا الكثيرات منه. عشنا قبل لا يهتدي مازن، اخوان هل نفترق انفوسنا مطمئنه. حشاء من ارسى على عمان سلطان، في حكمته ضدين نار وجنه. واللي بذر فتنه حصد ثمر خذلان، ما دام شينات النوايا سقنه. هذه عمان ان كنت ما تعرف عمان، عقولنا ثوب التطرف رمنه. نعانق المسجد بعد صوت الاذان، ونسجد اباضيه وشيعه وسنه.